السلام عليكم، مهند معاكم. فيديو النهارده هنتكلم فيه عن قص شعر الحيوانات او حلاقة شعر الحيوانات، وبالخصوص هنتكلم عن الكلاب. آه، قص شعر الكلب، ممكن تقص شعر كلبك بحيث ان انت تفيده، وممكن تقص شعر كلبك بطريقة ان انت تضره. انا مقسم الموضوع ده لاربع حاجات. اول حاجة، ممكن تقص شعر كلبك بطريقة تأذيه لدرجة ان هو ممكن يموت فيها. والتاني قصة، ممكن تقص شعر الكلب بطريقة ان انت ممكن تنقذ حياة كلبك، تساعده بحيث ان هو ممكن يعيش، يعني من غير القصة دي كان ممكن يموت. وممكن تقص شعر كلبك كنوع من انواع النظافة للكلب. وممكن تقص شعر لكلبك بحيث ان يبقى بس مجرد شكله يبقى كويس، ولا ليه ضرر ولا ليه منفعة. اللي خلاني اعمل الفيديو ده هي الصورة دي، صورة كلب هاسكي. ناس كتيرة جدا، هو طبعا الصورة دي ما اعتقدش ان هي من مصر يعني، بس ناس كتيرة جدا بتقول شوف الكلب الهاسكي، احنا حلينا مشكلة ان الكلب يبقى حران. الكلب الهاسكي مش معمول لجو مصر، فاحنا خلاص كده حلينا الموضوع، والكلب دلوقتي الحمد لله حلقنا له، والكلب دلوقتي مش هيبقى عنده مشكلة خالص ان هو يبقى حران. آه، الشخص اللي كتب الكلام ده فهم غلط بنسبة 100%. شعراية الكلب أو طبقة الكود بتاعة الكلب بتشتغل على حاجتين، بتمثل حاجتين. بتمثل جاكيت تقيل جدا بيدفي الكلب في الأيام الساقعة، وبيشتغل زي الشمسية، زي الطبقات اللي بتحمي جلد الكلب من الشمس المباشرة ومن درجات الحرارة العالية. يعني هو بيسقع جلد الكلب في الأيام الحر، وبيدفيه في الأيام الساقعة. آه، عشان نتكلم في الموضوع ده، في الأول عايز أقول لكم إن في حاجة اسمها ثيرمال فيجن، زي النايت فيجن اللي بنشوفها في الافلام الوثائقيه بتاعت الكلاب وبتاعت الحياه البريه اللي بيصوروها بالليل. في حاجه اسمها ثيرمال فيجن. الثيرمال فيجن او التصوير الحراري ما بيعتمدش على الاضاءه في التصوير، بيعتمد على درجات الحراره بتاعت الاشياء المصوره. آه على حسب درجة حرارة الشيء اللي بيتصور، على حسب اللون اللي بيطلع فيه في الكادر. يعني مثلا الصورة اللي قدامنا دي، اقل درجة حرارة هي الحيطة بتبقى باللون الازرق، بعد كده اللون الاخضر بيبقى الملابس اللي مش لازقة في جسم الانسان، بعد كده الاصفر الملابس اللي لازقة في الجسم، بعد كده الاحمر اجزاء من الجسم درجاتها قليلة شوية، بعد كده الابيض هي درجات الحرارة العالية جدا في الجسم. لما نيجي نبص على منظر كلب نايم على بطنه، مثلا نايم على ظهره ومورينا بطنه، اعلى حاجة درجة حرارتها عالية، واللي مربي كلب عارف الكلام ده، هي بطنه. لما تيجي تجس بطن الكلب، الحتة اللي ما فيهاش شعر هي أعلى درجة حرارة بالنسبة للكلب. بعد كده كل ما تروح لحتة فيها شعر درجة حرارة الكلب بتقل. آه صورة تانية بتوضح الكلام اللي أنا بقوله ده. الكلب أقل درجة حرارة وهي الأزرق، هي موجودة حوالين رقبة الكلب، وهي اكتر حتة فيها شعر طويل وفيها كثافة شعر عالية جدا. وبعد كده كل ما الشعر يبقى قصير، كل ما درجة الحرارة بتزيد، بتبقى لونها احمر. وبعد كده في جوه الودان وحوالين البوز بتبقى باللون الاصفر. نفس الكلام في الصورة اللي احنا شايفينها دلوقتي، في بق الكلب وحوالين العين وحوالين الودان، نفس الكلام، دي اعلى درجات حرارة. نفس الكلام هنا، بس الكلب هنا درجة حرارته أساسا عالية. ممكن يكون جاي من بره، ممكن يكون بيلعب، ممكن يكون قعد حبة في أشعة شمس، بس برضو نسبيا برضو بوزه ورجله وعينه، وممكن لو قلبت ودانه برضو درجة حرارته عالية. لكن جسمه اللي متغطي بالشعر أقل أماكن فيها درجات حرارة مرتفعة. والصورة الأخيرة اللي بتبين فعلا النظرية اللي أنا بقولها دي، هي صورة الأسد. صورة الأسد درجة حرارته عالية، وعالية جدا حوالين العين والبق والودان، وأوطى
حاجة واوطى درجة حرارة موجودة في الاسد هي حوالين الرقبة، وهي تواجد الشعر الكثيف جدا اللي بيعزل فعلا درجات الحرارة العالية عن بقية جلد او جسم الحيوان. فانت دلوقتي لما تيجي تقول مثلا انا هحلق لكلبي شعره كله، انا هحلقه عشان كلبي حران، انا جايب كلب من بره، الكلب ده المفروض يبقى عايش في اوروبا، عايش في سيبيريا، عايش في اوكرانيا، كرواتيا، روسيا، وفجأة انا جبته مصر او جبته السعودية او ايا كان، فرق درجات الحرارة تعب الكلب جدا، فانا هحلق له شعره بحيث ان هو بقى يبقى ايه، مظبوط. الكلام ده غلط بنسبة 100%. الكلام ده كفيل ان هو يعمل شوك للكلب وان هو يموت في ساعتها، يعني يجيله حمى، يعني درجة حرارته تزيد جدا او درجة حرارته تقل جدا، لان ما عندوش مقاومة ولا لدرجات الحرارة العالية ولا لدرجات الحرارة الواطية. يعني انت عدمت طبقة الحماية دي، انت شلتها خالص، ربنا مديها له وانت شلتها تماما. ففكرة ان انت تقص شعر الكلب عشان انت فاكر ان هو حران، ما تعملش كده، مش صح. نقطة تانية، ان مش كل قص شعر الكلب وحش، في قص شعر كلب ينقذ حياة كلبك. بمعنى ان في ناس مهملة جدا في كلابها، في كلاب يا عيني مهملة مهملة ومهملة، يعني عندها حشرات كتير جدا، ما بتستحماش، شعرها طويل وصل لمرحلة ان هو ما ينفعش يتسرح حتى. لما بيجوا ينقذوا الكلاب دي بتاعت الشارع او بتاعت اي حد مهمل كلبه، اول حاجة بيعملوها ان هم عايزين يحطوا انواع من الادويه السطحيه على الجلد مباشره، فما بيقدروش يتعاملوا مع طبقات الشعر. بيبقى وصل لمرحله خلاص الشعر ده عامل زي العائق، فلازم اول حاجه يعملوها ان هم يحلقوا الشعر ده تماما بحيث ان الشعر الجديد يطلع نظيف. زائد بعد كده ان هم لما يجوا يحطوا ادويه سطحيه للكلب يحطوها مباشره على الجلد. بس وهم بيعملوا كده، اولا دول دكاترة بيطريين هم اللي بيعملوا كده، متخصصين في الموضوع ده. تاني حاجة ان هم بيعملوا الموضوع ده وبيعاملوه معاملة محسوبة. يعني ما ينفعش مثلا ان انت تحلق شعر الكلب وبعد كده وانت بتعالجه تروح حاطه فوق السطح، او تحطه في البلكونة، او تحطه في مكان ساقع جدا، او تحطه في مكان حر جدا. لا، الكلب ده بيحلقوا له شعره وبعد كده بيحطوه في منطقة درجة حرارتها او على سطح درجة حرارته يعني عاملة زي درجة حرارة الغرفة المعقولة جدا بالنسبة للكلب، يعني بتبقى مناسبة جدا للكلب. فحاجة زي كده ممكن تنقذ حياة كلب ان انت تقصله شعره. تالت حاجة وهي قصة نظافة الكلب. في كلاب شعرها من عند بقها كده طويل جدا، فكل ما بيشرب او كل ما بياكل او كل ما يشمشم في الارض الشعر ده بيبقى على طول مبلول، على طول فيه بواقي اكل، على طول مش نظيف. فان كلب يفضل حوالين بقه على طول مش نظيف، دي حاجة مش كويسة خالص. فاللي هما بيعملوا حاجة اسمها تريمينج. التريمينج ده مجرد قصقصة للشعر اللي ملوش لازمة، او مثلا لشعر موجود في الكف، يعني الشعر على طول لازق في الارض حوالين الصوابع بتاعت الكلب، فهم بيقصوا الشعر اللي طالع حوالين رجل الكلب بحيث ان هي ما تبقاش على طول برضو متوسخة وتعمل انفكشن او تعمل امراض للكلب. فحاجة زي كده ما فيش فيها اي مشكلة، بس مش حلاقة، مش بيحلقوا له زيرو يعني، بس مجرد بالمقص بيقصوا الشعر الزيادة اللي ممكن يحجب عنه الرؤية. ممكن كلب يبقى عينيه مش شايفة كويس او ايا كان، ممكن يقصوا الشعر اللي حوالين عينيه او حوالين بقه بحيث ان هو يبقى شايف كويس، بحيث ان يبقى حوالين بقه على طول نظيف، مفيش اي انفكشن، مفيش اي مشاكل حوالين بقه، مفيش مشاكل حوالين عينيه كده يعني، كنوع من انواع النظافة. وبعد كده بتيجي قصة الشعر اللي هي شكلية، بيبقى منظر مجرد الكلب شكله كويس. الجرومرز بيعملوا الشغلانة دي. الجرومر ده اللي هو الشخص اللي شغلته حلاق كلاب او بيسرح كلاب او بينظف كلاب، بيحميهم، بيقص لهم ضوافرهم، ده شخص اسمه جرومر. الشخص ده
بيعمل قصة معينة لكل بريد او لكل نوع من انواع الكلاب قبل شو. في انواع من الكلاب بتحتاج قصة معينة بحيث ان هي تدخل الشوهات بتاعت الكلاب. مش كل الكلاب بتعمل ليها قصات. الانواع، معظم الانواع اللي عندنا في مصر او في الوطن العربي ما بتحتاجش كده، ولا الانواع الكبيرة زي الجيرمان شابرد، الدوبرمان، الرات، الكلام ده ما بيحتاجش الكلام ده. بس في انواع تانية بتحتاج قصة معينة بحيث ان هي تجري في الرنج بطريقة معينة، والشعر يبقى منظره آم، ليه مظهر مخصوص في الرنج يعني. بس ده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون فاتكم وعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، فولو على الفيسبوك والانستجرام، وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت. يلا، سلام عليكم.